اول من فسر القران جزائري، اول من شرح صحيح البخاري يا الجاهل جزائري، اول من كتب في علم القراءات الهذلي البسكري جزائري. سيادكم علماءكم اللي ما يقروهمش لولادكم، اللي ما يعلموهمش باللي اللي شرح صحيح البخاري. انا ما قريت فيه حتى كتاب، انا ابن السبعينات الى اليوم ما قريت باللي علماء الجزائر داروا كذا وكذا وكذا. نعرفوا، نعم، جمعية العلماء شبعونا بها والحمد لله، لكن ما نعرفوش تاريخنا، ما نعرفوش حتى بابا حسن هذه على سموها بابا حسن، على من سموها، شكون هذا بابا حسن؟ نعم، دائما دايات الجزائر لقن بريطانيا درسا لن تنساه في تاريخها، ولقن فرنسا البغيضة درسا في الحروب البحرية لن تنساه أبدا. قروها لأولادنا؟ ما نقراوش. قروا لأولادنا باللي الصحابة مدفونين في هذا البلاد؟ ما نقراوش. عمرنا ما عرفنا، ما قريناش كتب التاريخ كامل، ماشي ذاكرين باللي الصحابة مدفونين في البلاد هذه. شكون كتبهم؟ شكون ألفهم؟ من الذي يعلمنا ويقول لنا بأنه في البلاد هذه كاين نبي مدفون؟ سيدي يوشع بن نون في الغزوات والقبر تاعو مازال موجود. قلب كتاب في تاريخنا إذا ذكروا هذا الموضوع. هذا الغلام اللي كان مع سيدنا موسى عليه السلام أصبح نبيا، مدفون عندكم يا الجزائريين. علاه الاخرين يعطوا قيمة كبيرة لتاريخهم؟ تاريخهم عنده 5 قرون. تاريخ امريكا 5 قرون ولا 6 قرون، دايرين حاجة عظيمه، وانتم تاريخكم يرجع الى سنة 96 هجرية. في الاسلام اول مسجد بني في الجزائر مسجد المهاجر ابي دينار في ميلا، 96 هجريه، يعني 96 سنة من هجرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ماشي من وفاة رسول الله، من هجرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. شكون يقول لأولادنا ويعلمهم ويقريهم إذا ماشي كتب التاريخ التي ندرسها أبناءنا؟ لازم يقرأوا تاريخ الجزائر قبل دخول العثمانيين. ماشي العثمانيون هم الذين علمونا الإسلام، لا لا، ماشي الأتراك علمونا الإسلام. الإسلام دخل إلى هذا البلد قبل ذلك بقرون. قال لك لا لا، انتم ما عندكمش تاريخ يا الجاهل.